الحلاوة دي؟ محل ملابس متنقل. بالفعل شباب، انا بدي منكم هلا تهتموا لي بالشنط لاعرف وين بدي احطهم، بغرفه مين بدي احطهم، لانه انا منظم شغلي. يعني انا مثلا عندي هي الشنطه للسكي، هي الشنطه للكامبينج، هي الشنطه للسفر، وهي الشنطه طبعا للمواعيد الغراميه. فبحب نظم، بحب كل شيء يكون مرتب، هي طبعي. مبسوطين انت وياه بهالفوضى؟ ايوه. ولك هي عيشه بدنا نعيشها؟ ايوه. ما اسمعش صوتك. شايف لبس رجال الاعمال عابري القارات يا قله القارات. طيب شباب، رح اترككم تتخانقوا لحالكم، انا رح فوت اغراضي على غرفتي بالاذن. ايدك! انت اتجننت؟ عايز تشيل الشنط واحنا واقفين؟ 1 2 3. لا ده نفسيه. 1 2. وسعادتك عايز تتنازل وتتعاطف كعابر قارات وتمسك الشنط بايدك؟ هزلت. احنا نشيل الشنط في عينينا وبعينينا يا فندم. ثانيه واحده، دي البدل بتاعت المعيد العاطفيه. صح، انتبه لي لهم، اعمل معروف. لا دول انا هشيلهم في اوضتي. بالتنظيم بس، لانه انا اذا تجعلك وعندي مشكل، يعني بحب الترتيب اهم شيء. يعني كده اهم شيء كده واحده. اعمل معروف حبيبي. أوكي. يعطيك العافيه. هوبا، حسيت بحاجه؟ لا تمام، بتجنن. ايه ده في واحده ثالثه ما شاء الله. الله يخليك يا ادم، وهيدي اللي جوا. عيني يا فندم. انت تؤمر حبيبي. لا يا متولي لا. اسمعي انت وياها، انا اذا بتخرب الدنيا لا يمكن نام مع هي بني ادمه بغرفه وحده، فهموها بقى. ايوه ما تزيدي يا آسيا، القرعة بتمشي على الكل، مفهوم؟ يلا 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 تفضل. انا خلصت كل الحاجات، خلصت كل اللي ورايا، خلاص بقى ممكن نقعد نرغي لحد الصبح. مش معقول انا من ساعه ما مش عارفه اتكلم معاكم كلمتين على بعض. انا لازم اعرفكم على نفسي واقول لكم كل حاجه عني، يعني عشان ما يغركوش اللي انتوا شايفينه ده. على فكره ورا الشخصيه الهاديه البسيطه اللي انتوا شايفينها دي في شخصيه تانية عميقه لازم اكلمكم عنها بالتفصيل. عماد، ده انت بتغرق ولا ايه؟ عماد اسود على الشكمن المخروم. عماد حرام عليك يا سلام. خلاص خارج يا عماد، خارج. يا عماد ده انت كنت هتشفطني في السحبه الاخيره دي يا اخي. متولي؟ ايه؟ متولي؟ ايه في؟ شو جابك لهون؟ الواد عماد بتاع عابر القارات كمان شخير وطلع عابر للقارات. هموت وعارف مش عارف انام منه خالص. ايه وانا شو دخلني يعني؟ انا مجيبك للصبح بس ممكن؟ هو ممكن طبعا. ده حلال. اهلا وسهلا حبيبي. محترم. الله يخليك، تسلم. نعم. البلا في ساعتك. ايه ده؟ اعوذ بالله. انت مين؟ شبح؟ بقول لك ايه؟ ايه؟ كنت عايز انام، عندي شغل الصبح. انا بصلي من النوم. ايه ده؟ ايه ده؟ بلاحة.
يعني مش معقول، يعني مش فاهمة الناس. يعني الواحد لما بيكون راجع تحت بيته خلاص في المكان ده بتاعك مش مكان الجيران، لازم ترجعي في أي وقت تلاقي بيتك. ممكن عندي شغل. لا أنا آسفة، أنا معترضة على الموضوع، معترضة رافضة كله، رافضة الموضوع كليا وجزئيا. أنا معترضة على الموضوع برمته. برمته شو؟ موضوع شو اللي رافضتي أساسا؟ لا فريال، أنا آسفة، يعني ما تزعليش مني يا فريال. أكيد لو كنت حاسة إن الموضوع ده هيضايقك في حاجة ما كنتش عمري زعلتك. مين فريال؟ حبيبتي بالبيت كله ما في حدا اسمه فريال، أنا اسمي روعة. روعة الجو روعة، والمكان حلو قوي، المكان روعة جميل جدا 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 جدا. هالبنت بتحكي هي ونايمة كمان. استنى لا على فكرة هي دي مشكلتنا في العالم العربي، لما حد بيفكر في حاجة. يا جماعة أنا مقدر جايكم كثير لعندي، بس أنا ما فيني أتراجع، لأنه الحقيقة انختمتوا وما فيني أتراجع على الختم، لأني راح أصير مسخرة قدام الحراس التانيين. يعني حتسيبنا على الجبهة لوحدنا؟ نعم، لساكم صغار ولازم تواجهوا الحياة. جماعة الوردية الثانية تفضلوا لعندي. ماشي خدها. تفضلوا. اتفضل. جو حلو قوي النهارده. نعم. احنا واخدين مسافات متساوية من الطرفين. صحيح، ومشان تتساوي الأطراف شرف. أعوذ بالله، ده منظر ده. تفضل. دلك لك يا بنات ايه شو عايزة في؟ ايه؟